على ملتقى الطرق الاستراتيجية في شرق شمال القارة الإفريقية، يربط بين أوروبا والمتوسط وأواسط إفريقيا. ومع اتصاله بالبحر الأحمر وامتلاكه جزءا كبيرا من نهر النيل، يقع بلد عريق وجد فيه أقدم هيكل بشري حينما اكتشف فيه إنسان سنجة الأول. كان اسم هذا البلد عند المصريين القدامى تانحسو أو تانهسو، وتعني أرض الأرواح أو أرض الله. وسبب التسمية بأرض الله هو كثرة الخيرات التي كان ينعم بها هذا البلد، والذي يعرف الآن حديثا باسم السودان، سلة غذاء العالم. يبلغ تعداد سكان السودان حاليا ما يزيد عن 34 مليون بعد الانقسام، حيث يحتل المرتبة 35 عالميا والمرتبة 3 عربيا. أما مساحته فتبلغ حوالي 1,886,000 كيلومترا مربعا، بعد أن كانت تزيد عن 2.5 مليون كيلومترا قبل عام 2011. ويعود أصل التسمية الحديثة السودان إلى المؤرخين العرب الذين ترجموا كلمة إثيوبيا إلى بلاد السودان. وتحت اسم السودان جمع قدام المؤرخون العرب جميع الشعوب القاطنة جنوبي الصحراء الكبرى مثل تكرو وغانا وصنهاجة. أما الإغريق فقد كانوا يسمونها إثيوبيا، حيث ورد اسم إثيوبيا في كتاب الإلياذة مرتين عند الإغريق، وفي الأوديسا ورد 3 مرات للدلالة على المنطقة ذاتها في إفريقيا، وهو اسم مركب من مقطعين، إيثو بمعنى الأسمر والأوبسيس بمعنى الوجه، كي يصبح الاسم كاملا بلاد الوجوه السمر، حيث كانت البلاد التي تقع جنوبي مصر كلها يطلق عليها في العهد القديم اسم إثيوبيا. ولقد ورد هذا الاسم في الكتاب المقدس في العهد القديم. أما في التوراة فقد ورد اسم بلاد كوش 37 مرة، ليدل على بلاد النوبة أو البلاد الواقعة جنوب مصر. عرف كوش أنه ابن حم بن نوح عليه السلام، أما السبب في إطلاق الأباطرة الأحباش على بلادهم اسم إثيوبيا بدلا من اسم الحبشة، كان ذلك تمشيا مع الملك الحبشي إيزانا الذي احتل موروي عاصمة مملكة إثيوبيا الواقعة في شمال السودان حاليا، والذي أطلق على نفسه اسم ملك ملوك إثيوبيا. ووفقا لديودورس الصقلي المؤرخ اليوناني الشهير الذي عاش في القرن الأول قبل الميلاد، حيث كتب أن السودانيين هم من أوائل الخلق على وجه الأرض، وأنهم هم أول من اتخذ آلهة وعبدها، وأول من قدم القرابين للآلهة، وأنهم هم من علموا الكتابة للمصريين القدامى.
أما عن تاريخ السودان فما اكتشف حتى الآن يبدأ من إنسان سنجة الأول الذي عاش في العصر الحجري قبل أكثر من 160 ألف سنة. كان ذلك في منطقة سنجة وسط السودان، وتزامن مع عصر إنسان بكين الأول. يوجد هذا الهيكل العظمي حاليا في المتحف البريطاني، ويعتبر هيكل إنسان سنجة الأول واحدا من أحدث وأقدم الهياكل البشرية التي تم اكتشافها في العالم، بل كان أقدمها تاريخيا حتى عام 1983 عندما تم اكتشاف آثار آدمية لقدمين لشخصين في جنوب إفريقيا عاشا قبل 180 ألف سنة. ففي سنة 1924 آبان الحكم الثنائي للسودان فوجئ حاكم مقاطعة شمال الفونج بمدينة سنجة بوجود قبر قديم قرب منزله على شاطئ النيل الأزرق، وعند فحصه عثر على بقايا إنسان متحجر تم نقلها فيما بعد إلى لندن. ودلت الدراسات التي أجريت على الهيكل أنه من أقدم البشر الذين عاشوا على الأرض. أما النوبيين فقد سكنوا السودان في العصور الحجرية من 8000 قبل الميلاد إلى 3200 قبل الميلاد، واتخذوا أول خطواتهم نحو الحضارة، فقاموا بصناعة الفخار واستعمال المواقد والنار للطبخ. وفي عهد الدولة الوسطى بمصر وعهد الدولة الحديثة ضم أحمس جزءا في جنوب مصر أطلق عليه فيما بعد كوش، وأصبحت اللغة المصرية القديمة هي اللغة الرسمية، ولا سيما بعد أن طرد أحمس مؤسس الأسرة 18 للهكسوس من مصر، ووصلت تحتمس الثالث حتى الشلال الرابع من شلالات النيل، حيث كان ملوك الدولة الحديثة في مصر يعينون نوابا عنهم لإدارة تلك المنطقة. أما اللغة الكوشية فقد ظهرت أثناء عهد مملكة كوش، حيث كانت لغة التفاهم بين الكوشيين. كان ذلك قبل ظهور الكتابة المروية، نسبة لمدينة موراي التي تقع على الضفة الشرقية للنيل شمال قرية البجراوية الحالية. وكانت موراي عاصمة للسودان ما بين القرن السادس قبل الميلاد والقرن الرابع الميلادي، عندما ازدهرت تجارة الصمغ والعاج والبخور والذهب بين الجزيرة العربية وبين موانئ السودان والحبشة. وكانت للسودان علاقات مع ليبيا والحبشة منذ القدم. أما من خلال الآثار فقد ظهر أن مملكة موروي كانت على صلة بالحضارة الهندية في العصور القديمة. أما التاريخ الموثق عن السودان فيبدأ من حوالي 5000 عام، والمصادر التي دلت على هذا التاريخ هي النقوش النوبية في بعض جهات السودان، والهياكل العظمية في المقابر النوبية، والصناعات الحديدية والنحاسية المتطورة. ولا يعرف شيئا عن تاريخ السودان على وجه التحقيق في
في الفترة ما بين عامي 3800 قبل الميلاد و3100 قبل الميلاد. ولكن هناك آثار لقبور في أماكن مختلفة ببلاد النوبة تمثل ثقافة لم تعرف من قبل، ويرجع تاريخها إلى عام 3100 قبل الميلاد، ويطلق عليها حضارة المجموعة الأولى. ومن بين آثارها التي وجدت في هذه القبور الأواني الفخارية والأدوات النحاسية. وكان هؤلاء هم السكان الأصليون للخرطوم القديمة. كانوا يعيشون في مجتمع متطور مقسم إلى حرف ومهن كما ظهر من آثارهم. أما علاقة السودان في المحيط العربي قديما فتدل الآثار أنه كان بين السودان وشبه الجزيرة العربية والشواطئ العربية والإفريقية صلة قديمة عبر البحر الأحمر، حيث ازدهرت تجارة الصمغ والعاج والبخور والذهب. كان ذلك بين السودان والحبشة من ناحية، وبين موانئ الجزيرة العربية من ناحية أخرى. ومنذ 2000 سنة قبل الميلاد احتلت إمبراطورية الحبشة بلاد اليمن، مما أحدثت هجرات عربية من شبه الجزيرة العربية إلى أرض النوبة في شمال السودان. ازدهرت العلاقة بين السودان واليونان في تلك الحقبة، حتى حاول اليونان التغلغل في الأراضي السودانية، وذلك في إطار توسعهم في الحكم، إلا أن السودانيون قد حافظوا على استقلالهم السياسي. وتقول الرواية أنه بعد نهاية دولة موروي قامت 3 ممالك نوبية، فكانت في الشمال مملكة النوباطيين التي تمتد من الشلال الأول حتى الشلال الثالث، وكانت عاصمتها فيرس. ثم يليها جنوبا مملكة المغرة التي تنتهي حدودها الجنوبية عند الأبواب التي تقع بالقرب من بوشيا، وهي جنوبي مرو القديمة، وهذه المملكة كانت عاصمتها دونغلا العجوز. ثم تأتي بعد ذلك مملكة علوة وعاصمتها سوبا، وتقع بالقرب من الخرطوم. ويفيد التاريخ أنه اتحدت مملكتا النباطيين والمغرة فيما بين عام 650 إلى عام 710 ميلادي، وأصبحتا مملكة واحدة. وصلت مملكة النوبة ذروة مجدها في القرن 10 الميلادي، وكان ملك النوبة المدافع الأول عن بطريرك الكنيسة المرقصية بالإسكندرية. ولما انهزم كودنس آخر ملك في مملكة دنجلا عام 1323 ميلادي، انتهت الدولة المسيحية في السودان. وبعد ذلك اعتنق السودانيون الإسلام، حيث أشار آركل إلى أنه في منتصف القرن 4 الميلادي انقسمت مملكة الداجو إلى عدة ممالك غرب النيل، ويعتقد أن الداجو جاءوا من مروي بعد سقوطها على يد عيزانا ملك مملكة إكسوم في الحبشة. فاستطاع ملوك مروي الهروب جنوبا غرب نهر النيل، وأنشأوا مملكة في دارفور كانت عاصمة المملكة الأولى هي جبل قدير، ثم نقلها السلطان أحمد الداج إلى جبل مرة، ثم تحولت في عهد السلطان عبد الله بحر إلى أم كردوس. أما في عهد الظاهر بيبرس فقد تم إرسال حملة عسكرية إلى مملكة المقرة المسيحية سنة 1276 ميلادي، وهزم الملك داود. وكانت تلك الحملة من أقوى الحملات العسكرية، فاستمر التدفق الإسلامي جنوبا حتى جاوروا مملكة علوة التي كانت تدين بالمسيحية أيضا، فتحالف العرب بقيادة عبد الله جماع مع الفونج وهاجموا علوة، وكان أول هجوم لهم من بوابة علوة في إيربجي، حيث تعد إيربجي
الميناء الرئيسي لعلوة على النيل، كما أنها حامية رئيسية لعلوة على النيل الأزرق. كان ذلك بعد معركة إيربيجي في عام 1504. وبعد معركة إيربيجي في عام 1504 وانتصار الفونج، دخلوا سوبا وخربوها خرابا مشهورا. ثم في عام 1504 ميلادي بدأت أول سلطنة عربية إسلامية في السودان. كان قائد الفونج في معاركهم هو سلطانها الأول واسمه عمارة دونغيس، وكان قائد العرب عبد الله جماع وزيرا له، حيث تم الاتفاق أن يكون السلاطين من الفونج وتكون الوزارة من العرب. دخل الدين الإسلامي إلى السودان من الشمال والشرق والغرب والوسط، ثم القليل من المناطق الجنوبية. وانتشرت اللغة العربية مع انتشار الإسلام، ثم بدأت تسود البلاد وتختلط بين السكان حتى تكونت اللهجة السودانية الحديثة. ثم تستمر الحكاية فتقول: بعد فترة طويلة من المجد والعظمة ضعفت السلطنة الزرقاء سلطنة الفونج بسبب المعارك مع مملكة الفور على مناطق كردفان عام 1748. تلك الحرب هي الحرب التي أجهدت المملكتين عسكريا واقتصاديا. كان هذا تاريخ السودان ما قبل العصر الحديث باختصار، والذي أثبت حضارة وعراقة ذلك البلد الذي لو زرع لكفى العالم غذاء. وعلى أمل اللقاء بكم في ممالك قادمة، هذه تحية مني أنا عمر العلاونة، وهذا سلام الله عليكم.